وبنينا فوقكم سبعا شدادا. سبعا شدادا يا إخوان تعرفون السماء؟ الله عز وجل يقول وبنينا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. سبعا شدادا لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا أحبابي هذه السماء أسلمت لله، أفغير دين الله يبغون. والله هذه الآية نبغاها، أقسم بالله هذه الآية نبغى نوصلها لشبابنا وبناتنا اللي ألحدوا. هذه الآية اللي قالها الشيخ منصور نبغى نوصلها لبعض شبابنا وبناتنا اللي يعني الآن بدأ ينتقد الإسلام. أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ تستبدل أن يكون قرينك الشيطان بدل ما يكون قرينك الملائكة والصالحين من عباد الله عز وجل. أفغير دين الله يبغون، أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. سأقبل يا خالقي من جديد، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً.